السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في قناتي وقناتكم وسيم. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة. بالنسبة اليوم غادي نحضر معكم فطيرة اللي كتجي بهذا الشكل، على شكل وريضة، كتجي زوينة بزاف وبواحد الحشوة اللي كتكون بسيطة، والاهم انها كتوجد بسرعة. تقدروا تحضروها للمائدة الرمضانية ديالكم اللي كما كتعرفوا. رمضان المبارك على ابواب، ان شاء الله تصوموا بالصحة والهنا وبكل ما كتمناو نتوما والعائلة ديالكم. نتمنى لا فيديو ديال اليوم ينال اعجابكم. ما تنساوش لاول مره كتشوفوا لاشين ديالي فعلوا الجرس وخليوا لي لايك ديالكم وباش دائما يوصلكم الجديد ديالي. وخليكم مع المقادير. نبداو على بركه الله. بالنسبه للمقادير عندي 300 غرام ديال الدقيق الابيض، واحد الملعقه ديال الخل، واحد الملعقه مع عمرات ديال الخميره ديال الخبز، عندي هنايا واحد الملعقه ديال السكر، عندي كاس مع مرش ديال الحليب، وربع كاس ديال الزيت. هنا عندي الزيت نباتي، تقدروا تستعملوا زيت الزيتون حسب اللي كان متوفر عندكم واللي بغيتو. غادي ناخذ واحد الاناء، بالنسبه للحليب راه كيكون دافي. هنا عندي تقريبا نص كاس او فايت شويه نص كاس. غادي نضيف الدقيق، نضيف غادي نخلط الحليب مع ديك الملعقه ديال الخل، غادي نحطهم على جانب حتى يتفاعلوا. غادي نضيف الزيت، نسيت ما تذكرش لكم الملح، حتى الملح غادي ندير واحد الرشه ديال الملح. الملح حسب كتبقى حسب الذوق. ندير ديك الملعقه ديال السكر، نضيف الخميره. تقدروا تستعملوا معجونه اللي كان عندكم متوفر، ما كيهمش اي نوع ديال الخميره كي دايره. انا ديما كنستعمل هذه الحبيبات. غادي نخلطهم مزيان كما كتشاهدوا معايا. ولا على شكل رايب ولا هكذا داك الكتل. غادي هذاك نعجن به، غادي نعجنها مزيان. الا خصكم تزيدوا شويه، انا خاصني واحد شويه، غادي نزيد واحد شويه، كل واحد وحسب النوعيه ديال الدقيق ديالو. درت هنا واحد شويه ديال الحليب باش نكمل نعجنها. كيجي القوام ديالها على هذا الشكل، ما كتجيش طريه بزاف وما كتجيش قاصحه، كتجي بين وبين. هذا هو القوام ديالها. غادي نخليها ترتاح جانبا. بلا ما غادي نحضر الحشوه. بالنسبه للحشوه عندي هنا بصل، غادي نديرها في الهشوار، غادي نقطعها كطريفات، غادي نطحنوها، غادي نوضعها في المقلاة، نضيف الزيت. هنا عندي الفلافل، انا استعملت فلفله خضراء، تقدروا تستعملوا الفلفل الالوان. وعندي الجزر، درت فلفله وحده، انا سهلت عليكم الحشوه باش تجي سهله بزاف. غادي نحك الجزره او خيزو، نحكم في الحكاكه الغليظه. هنا شحرت غادي نشحر البصله، نضيف الملح. دائما الملح كيبقى حسب الذوق، تقدروا الملح نتوما والذوق ديالكم كتذوقوا كتعرفوا القياس اللي بغيتو. كاين اللي يبغي الحاجه ماشي مالحه، كاين اللي يبغي الحاجه تجي هكا شويه مسوسه حسب الرغبه ديالكم. ودابا غادي نضيف لها الجزر. وبالنسبه للحشوه نتوما تقدروا تفنوا، تقدروا تضيفوا، تقدروا تنقصوا داكشي اللي بغيتو، كتبقى اختياريه لكل واحد وكل واحد شنو متوفر عنده في المنزل. انا عندي واحد الفص ديال الثوم غادي نحكهم. غادي نخلط مزيان. غادي نضيف واحد ورق سيدنا موسى، غادي ندير واحد شويه ديال الزعتر. صراحه انا كنبغي بزاف ديال الزعتر، كندخل هكا في الحشوات، كيعجبني المذاق ديالو.
انا راني كنخلط تنشوف الجزر بدا شويه ماشي كيطيب، يعني نخلطهم يتجانسوا ونضيف الفلفله خضراء، ونقدر نديرو الكل في مره واحده، يعني ماشي مشكل. راه بداو كيتشحروا كيف ما كتشاهدوا معايا. غادي نضيف الربيع، انا درت القزبر، هنا عندي شويه ديال صلصه الطماطم، غادي نوضع شويه ماشي بزاف، حسب واحد 3 معالق كبارين، كيبقى اختياري، انا كان عندي وقلت نضيفه. نضيف واحد شويه ديال الهريسه. هنا عندي الشعريه، الشعريه الصينيه درتها في الماء سخون حتى تحلات او طابت، وغادي قطعتها بالمقص، غادي نخلطهم مزيان. غادي ندوق المذاق ديالو واش هو هذاك ولا نزيد شي حاجه. بالنسبه للملحيه هذيك غادي نضيف واحد العلبه ديال الثوم او التونه، تقدروا تستعملوا صدر الدجاج او اللحم مفروم حسب اللي بغيتو نتوما. خليتها اخر حاجه نضيفها في الاخر، وغادي نخلطها مزيان باش تطلق لينا اللوغو ديالها او المذاق ديال الثوم، وغادي نطفي عليها ونمشيو للعجين. انا بعد ما ارتاح لي العجينه وساليت الحشوه غادي نرش سطح العمل بالدقيق، وغادي ناخذ المدلك او الدلاك باش غادي ندلكها، غادي ندلكها على هذا الشكل دائري. غادي نحاول نقادها بهذا الشكل، الطريقه سهله ومفهومه، وراه تبارك الله على المغربيات الحادقات راه يفهموها الطايره في السكادي، يشوفوا الصورة غادي تفهموا الطريقه. انا درت الورق ديال الزبده باش يسهل عليا نهزها من بعد، وغادي نوضعها فوق من الورق، وغادي نشكلها كشكل دائري. غادي نضيف الحشوه في الجوانب بهذا الشكل، نحاول نقادوها، وغادي نلف دوك الجوانب على ديك الحشوه بهذا الشكل. الطريقه سهله بزاف. غادي ناخذ المقص وغادي نبقى نقطع على شكل مائل، كنميل شويه المقص ونقطع بهذه الطريقه. غادي ناخذ دوك الجوانب اللي قطعت وغادي نردها للوسط ونضغط مزيان بهذا الشكل. غادي ناخذ دوك الجانب اللي قطعت نردو للوسط ونضغط. نتمنى تكون الصوره واضحه باش تجي هكا على شكل ورده زوينه كيجي الشكل ديالها الصراحه. غادي نديرها في وسط من الصينيه اللي غتدخل الفرن، وغادي ناخذ فرشه وغادي نضغط على دوك الجوانب اللي دخلتهم للوسط، غادي نضغط عليهم مزيان باش ما يتحلوش، وغادي ندير شي ثقوب فرشات. غادي نوضع داك الحشوه اللي تبقات غادي نوضعها في الوسط، وغادي ندير الجبن
بالنسبه للجبن تقدروا تستعملوا نتوما اللي بغيتو واللي كان متوفر عندكم. انا غادي نستعمل الموتزاريلا. غادي نحك الجبن فوق منها. غادي نزيد واحد الكميه. هنا عندي داك الجبن ديال الساندويتشات، الجبن المربع تاع الساندويتشات. غادي ندير به على شكل مزيان بهذه الطريقه، خطوط. ساليت. غادي ناخذ واحد صفر بيضه مع صلصه صوجا. غادي ندهن الجوانب مزيان بهذه الطريقه، وغادي نبدي ندير في الحبه السوداء. غادي ندير شويه حبه سوداء وشويه ديال السمسم، يعني بهذه الطريقه. يعني كيف غادي نقول لكم، ما عرفتش نشرح لكم. المهم غادي ندير شويه الحبه السوداء في طريفه، ندير فيه حبه السوداء وطريف ندير فيه السمسم او جنجلان بهذه الطريقه. وغادي ندخلها للفرن حتى طيب، يعني ما تاخذش بزاف ديال الوقت، واحد 15 دقيقه ولا غادي كتكون طايبه وكتجي زوينه بزاف الصراحه. خليكم حتى نخرجها من الفرن ونوريكم الشكل النهائي. وهذا هو الشكل النهائي بعد ما خرجتها من الفرن. وغادي نقطع معكم واحد الطريف باش تشوفوا الشكل ديالها كيف داير من الداخل. راه العجينه ديالها كتجي هشيشه وزوينه بزاف، وتقدروا تحضروها حتى بسطر الدجاج. راه كتجي حتى بسطر الدجاج كتجي مزيانه. هذا هو الشكل ديالها من الداخل، كتجي هشيشه كيف ما كتشاهدوا معايا. نتمنى لا فيديو ديال اليوم ينال اعجابكم، وما تنساونيش من لي لايك والتعليق الزوينه اللي دائما كتخليني نزيد لقدام. وشكرا لكم البنات اللي دائما واقفين حدايا وكيشجعوني، كنقول لكم شكرا لكم بزاف. والى اللقاء في امان الله وحفظه الى فيديو جديد ان شاء الله.